أندى وأرق التحايا للحضور الكريم بمختلف المقامات السابقة، وكل عام وأنتم بخير بمناسبة أعياد الاستغلال والمولد النبوي الشريف وأعياد الميلاد المجيد. التحية والتقيلة إلى جمهور ود مدني، الجمهور الزواق الراقي الرائع المبدع. أندى وأرق التحايا لراعي المهرجان الدكتور محمد طاهر إيلا والي ولاية الجزيرة، الذي استطاع أن يجمع كل مبدعي هذه الولاية الحبيبة في لوحة جمالية واحدة، ألا وهي مهرجان الجزيرة للسياحة والتسوق الثاني. التحية إلى كل المبدعين، والتحية إلى السودان بمناسبة أعياد الاستغلال، وعاش السودان حرا مستغلا. تحية لراعي المهرجان الدكتور محمد طاهر إيلا. الله أكبر يا جزيرة، يلا كبر يا جزيرة، أصحي من نومك وبشري جاتك النعم الكثيرة. يلا كبر يا جزيرة، مدني جاه الوالي إيلا، الهمام ضو القبيلة ساق في ركب الحضارة، بيه مدني بقت جميلة، واتمدني تهديك السلام، واتمدني تهديك السلام، تاني لا خوف لانهزام، ايدنا في ايدك نعمر، نزرع الخير والسلام، تنمية وتعمير اكيد خطوة بتغود للامام، كل فكرة نجاح وهمة، وبيك نعانق اعلى قمة، البلد محتاجة دعمك، الجزيرة محتاجة دعمك، يا سيرة طيبة واحترام، يشهد الشرق المنارة وبرصدان يكفي الكلام، أهلا في الجزيرة يا رب يطيب بيك المغام، يا أمل كل الغلابة وأرغى من كل العظام، واتمدني بترسل سلام، واتمدني بترسل سلام، واتمدني بترسل سلام. تحية للوطن، شباب تعاهدنا على حب الوطن، وسنمضي في دروب المجد أحرارا، سنظل وعدا أخضرا ورؤا وفكرا يحتم إدرارا، لأن ديارنا حبلى وقد حفتها أنهارا، يا وطنا تدفق خيره وأهدانا معاني الانتماء، ويا أرضا تفوح خصوبة وتصيح هبوا إلى النماء، هبوا إلى النماء، هبوا إلى النماء، فكم بها من كادحين تضرعوا رفعوا الأكف إلى السماء. يا شباب سودان نسارع، الوطن فاتح شراعات الحوار، الأمان في قلوبنا الليها طال الانتظار، الأمان في قلوبنا الليها طال الانتظار، الحمام صار بيها يهدل وبيها كم غرت كنار، واصبحت عمق الحقيقة وبين في وضح النهار. يحيى سوداننا المثالي، يحيى سوداننا المثالي، الليلة عيدك يا وطن، الليلة فرحك يا وطن، الليلة استغلالك يا وطن، الليلة مهرجانك يا وطن، يشهد التاريخ شعبك الصابر فطن، إنه قيمتك في شبابك، إنه قيمتك في سلامك، إنه قيمتك في حوارك، والحوار دوما حسن. تعالوا نبني الوطن، تعالوا نبني الوطن بعزة وسلامة وافتخار، نزرع الفرح الأكيد في كل ولاية وكل دار، يلا كملوا نفرة المسيرة وعيدوا مشروع الجزيرة بعقول واعية ومنيرة، عشان الوطن غنيناه نشيد، نشيد الولد البحفظ حق الأرض البكرة، وكت يتدفق سيل التنمية فكرة، ويملى سما الوطنية تغريد، ده السودان الأهدر وآن هوية وذكرى طفولة، وريت كيف ما نضحي عشانه، كيف ما نضحي عشانه، واسمه دوام في الخاطر، اسمه معاني الإنسانية وسيل الخير اليومي بزيد، كيف ما نضحي عشانه، واسمه دوام في الخاطر، اسمه معاني الإنسانية وسيل الخير اليومي بزيد، كيف ما نضحي عشانه.
إن عالمي بمجيئك بدأ يستعيد وعيه المفقود، فبدأت أرتب أوراق شعري الذي كان مكبل بالحزن والدمار والقيود. خرجت إليك رغبة في اعتزال الحزن، هيأت أحرفي لأكتب القصيد، قصيدك يا عزيزي الذي ملأ عالمي بالنشوة فرقص داخل النشيد. لكنني عجزت عن لغائك رغم الحب والغناء والبكاء، أشتهي بيتنا الذي رسم للحياة معنى جديد. لكنني أظل صامدة رغم العواصف التي تحصف القريب والبعيد، فهل هي الأغدار تغتال حلمنا وحظنا العنيد؟ فهل نلتقي وليس لدينا سوى الصمت والبكاء؟ كيف يهرب الشوق من جرأة الزمن؟ من يدفع الثمن؟ ماتت الآلام والأحلام والضمير والشجن. كنت في عينيك أختبئ من الحروف والظروف، اليوم يا عزيزي العزيز أبحث عن وطن، وطن يجيد العزم على قثارة الطهارة، وطنا لا يبيع مجده ليأخذ البشارة، وطن كل ما غنيت له تنسني الحروف، تزين وجهه النضارة، أحشقه من غير أن تجبرني الأقلام، أحشق اسمه ترابه والحضارة. إنه السودان، إنه السودان روعة وخضرة ونيل، إنه السودان روعة وخضرة ونيل، لقاء أحبة ومعدنا وسمرة ومعدن أصيل. أهواك يا وطني بكل ما يسطر الفؤاد من وفاء، أهواك يا وطني باسم كل الشهداء، أهواك يا وطني لأنني على ترابك رسمت درب شعري الذي يستمد من جمالك الحياة. أهواك يا وطني من غير أن تسوقني عواصف الضعف والرياء، من غير أن تسوقني عواصف النفاق والرياء، أهواك يا وطني بكل كبرياء، لك السلام والاحترام والولاء. أهواك يا وطني بكل كبرياء، أهواك يا وطني بكل كبرياء. تبقي يا مدن الأصالة، تبقي يا مدن الأصالة منبع الفن والثقافة، أنا كيف أرحل أسيبك يا صديق ناسا لطافة، من جمالك شلت حرفي في عيونك تهت شاعر بين خدودك واعترافة. مهرجانك فرح خرافي، مهرجانك مهرجان خرافي ومطر بالدفك ثغافة، يا نعمة من رب السماء يا شرح هم الناس ألق، ألهم الشعر الخصابة وزوج مواعيد الكتابة، وكل لك يا مدني شوق وفيك تترتب حروفي، وابدأ بيك الغنوة دايما يا عشق مليون بريدك، يا عشق مليون بريدك، يا عشق مليون بريدك ونفسه يوفي. تبقي يا جنتنا أرغى للحلوق الثايرة بلسم، ولاقي راحة أيامنا تشفي، تبقي يا مدن التأصل والتجدد والتعمق والقيافة. مهرجانات ريت خرافي ومطر بتدفك ثقافة، مهرجانات ريت خرافي ومطر بتدفك ثقافة. شكراً.